السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا في صحه جيده. اليوم جيتكم بواحد الوصفه رائعه للناس اللي يكون ضربهم البرد، حلقهم جرح، حنيفهم كيسيل، فيهم لا غريب. المكونات هما الليم والزنجبيل والعسل الحره. طبعا الليم كنعرفوا الفوائد ديالها الصحيه، ومن الاحسن نديروها بها بالقشور ديالها، والزنجبيل كذلك. والعسل الحرة غني عن التعريف. العسل الحرة الفوائد ديالو كثيره متعدده. والزنجبيل نديروه بصح ما نكتروش منه، لانه الشيء الى زاد على حده انقلب الى ضده. اول حاجه غادي نديروها، غادي ناخذ الليم وغادي نقطعوه طرونش بحال هكا. غادي نوريكم طريقه التحضير. بالنسبه لليم فيه فيتامين سي رائع، وانا واخا حتى كنديرو في العصير مثلا، ولا كنديرو به بالقشور ديالو بالعلف ديالو، لان شحال ما طحنتيه ولا قطعتيه مثلا. اليوم غادي نقطعوه، غادي نوريكم الطريقه جد سهله. كنقطعوا الليمون بحال هكا، بهذه الطريقه هذه سهله ماشي صعيبه. كل شيء الفواكه، كل شيء الفواكه العلف ديالها صحي جدا، الا التفاح هو اللي كيقول لك انه سم. غادي نقطعوا الليمون ديالنا بحال هذه الطريقه هذه. غادي ناخذوا الزنجبيل كذلك، غادي نقطعوه ما نقيوهش. بزاف الناس اللي كينقيوه ما نقيوهش، حتى هو عنده فوائد كثيره، وحتى هو القشور ديالو حتى هو صحي. غادي نقيوه، غادي نقطعوه بهذه الطريقه هذه دي طرونش حتى هو. غادي نجيب واحد الاناء ديال الزاج، ماشي ديال البلاستيك، من الاحسن يكون ديال الزاج. بهذه الطريقه هذه نقطعوا الزنجبيل ديالنا. ناخذوا الاناء ديال الزاج كما قلت، بقاله ولا بواطه بحال هكا. نحطوا المورصو ديال الليمون ونحطوا فوقه الزنجبيل، ثم الليمون، ثم الزنجبيل، حتى نعمروا البواطه ديالنا بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. طريقه سهله، ما غادي لا طحنوا لا حتى شي حاجه. غادي نشدوا العسل الحره. ضروري ما يكون العسل الحره، لان العسل الحره فيها فوائد كثيره كثيره بزاف. غادي نكبوا العسل الحره على هذا الخليط ديالنا بهذه الطريقه هذه، حتى نغطيو على الخليط بهذه الطريقه هذه. نغطيو على الخليط هكذا حتى يعمرنا البواطه ديالنا او البقاله ديالنا اللي نكونوا دايرين فيها الخليط ديال العسل الحره والزنجبيل. كنبلعوا عليها بهذه الطريقه هذه صافي. وكنديروا 2 معالق حتى 3 ديال المعالق في النهار، من نجيو خصوصا من نجيو نعسو كناخذوا ديك المعلقه باش ما يبقاش الكحه، لان كنعرفوا الكحه كتنوض لنا في الليل كتدر. وشكرا والى اللقاء، ونتمنوا تابونا معنا باش نجيب لكم افكار جديده وحويجات جداد ان شاء الله، وصفات جديده على البرد وعلى الامور الاخرى. وشكرا والى اللقاء.